غالبت فيك النظم والإنشاد، فأبت قوافي الشعر أن تنقاد. إن يمتنعن فإنهن رواهب، لم يمتنعن تعنتا وعنادا. ما كن يبلغن الذي أوتيته، ولو اتخذن من البحار مدادا. يا واحدا بخل الزمان بمثله، يا مفردا يتجاوز الإفراد. أقبلت والأشعار تكشف صدرها، لتشقه وتزيح عنه سوادا. وجعلت من دمع القصيد توضئي، ونسجت من أبياته سجادا. صلت حروفي ركعتين لربها، مستغفرات قبل أن تتمادى. ورأيتني في من رأوك مناديا، لو أن من تحت التراب ينادى. يا أم معبد أبدليني نظرة، وخذي حشا من وهله وفؤادا. أو أبدليني بعض عهد فاتني، فأعود بالأيام في من عاد. لشعاب مكة يوم كانت قفرة، والأرض قد ملئت أذى وفسادا. بالكافرين بربهم في بيته، جعلوا له من خلقه أندادا. بالوائدين بناتهم وحياتهم، والعابدين تماثلا وعبادا. هي عادة للنور ليس بظاهر، إلا إذا حاك الظلام سوادا. لك نوره لما أضاء ببيت آمنة، فآذن بالحياة ونادى. يا بنت وهب ما حملت بماجد، لكن حملت إلى الدنا أمجادا. ما كان ميلادا لأحمد وحده، بل كان صدقا للورى ميلادا. إن كان ساد الأولون بغيرهم، فمحمد بمحمد قد ساد. أو كان آخر من أتى، فلأنه صاغ البداية للختام وعاد. وإذا أشاد الآخرون ببعضهم، فالله من بهداه كان أشادا. خلق عظيم ليس يبلغه الورى، لكنهم يقفون منه رشادا. أي الشمائل للنبي أعدها، والكون لا يحصي له أعدادا. لو لم يكن بالكف إلا نفسه، وسعى إليه السائلون لجادا. وكفته في أحد حصى أردى بها، جمعا تحمل عدة وعتادا. وسرى إلى عرش الجلالة وانثنى، ليمازح الأصحاب والأولاد. ما أحوج الدنيا إلى نظراته، يحيين منها ما استحال جمادا. ويزحن عن وجه الحياة عبوسها، ويعدن أحزانا بها أعيادا. حيا وميتا كنت أعظم آية، وأجل مرء محتدا ونجادا. لم أدر غير محمد عبدا قضى، فأقامت الدنيا عليه حدادا. صلى عليه الله ما قطع السما طير، وما سقت الغيوم وهادا.